خليها تصبر. سمحي عافاك، خليها تصبر. انت داكشي اللي باغية تقول ليا. مريم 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 يا ربي عملتك وشكرتك يا ربي. مريم. السلام عليكم ورحمة الله، معكم منبر الحياة المغربية. الآن كنتواجدوا مع واحد العائلة أمام المصحات الأم والطفل ديال الضمان الاجتماعي اللي كتواجد بالحي الحسني. هاد الأسرة توفى ليهم الطفل ديالهم وغادي يقولوا لينا كيفاش تتوفى. تفضل. شوف انا كنت في طنجه. اييه. اتصلت بيا الاخت ديالي قالت لي الطفل في خطر، دينا عنده واحد الطبيبة. هذا اللي تصاب باسهال حاد، فيه الجسم ديالو تصاب بجفاف والحرارة ديالو كتطلع. داو عند الطبيبة، الطبيبة سميت الطبيبة لطيفة الصدوق، قالت لهم الله يرحم الوالدين صرعوا به ثلث ساعة غيموت، الا وصلتوه ب5 دقائق الاولى من بعد ثلث ساعة راه غتنقذ الحياة ديالو. صرعوا به من بعد نص ساعة مع الطريق اللي عامرة وكذا، من بعد نص ساعة وصلوا به لهنا، وصلوا به لهنا. الام كترغب السيد والناس اللي كاينين في الادارة دخلوا لي الولد ديالي، هما كيقولوا لها صبري، الطبيبة هي تجي، الطبيبة هي الاخر، ما داروا له حتى اسعاف اولي. الطفل كيموت كيزرق، الكشكوشه كتخرج له، الحرارة ديالو طلعت مرتفعة بزاف. الله يرحم كل والدين دخلوه، لا ما يمكنش يدخل دابا، الطبيبة مازال بعد 45 دقيقة، يعني بلاصة ما يتسعف في الدقيقة الاولى كيف ما كيدير في اي مستشفى. المستشفى كيمشيش كيدير الاسعافات الاولى، الطفل طلع له حرارة piqûre تنزل له الحرارة، يديروا له سيروم باش الجسم يدور فيه الماء، ما دار حتى حاجة. من بعد 45 دقيقة والطفل كيتوفى. من بعد دخلاتو طبيبه دارت له واحد contrôle بسيط، قالت لهم هذا ينعس. واحد الطبيبة دايرة بحال قيد ديال المقاطعة، ما عندهاش علاقة بالمهنه ديال الطب جملة. دخلاتو قالت لهم هذا ينعس، مشى يقاد ال dossier، قالوا له جبت 3000 درهم كعربون كتسبيق. السيد عنده 1000 درهم، اخ ديالي اللي كان ما عنده 600 درهم في جيبو، ديروا لنا ال dossier انا غنجيبوا الفلوس، جايبه اتصلنا بعباد الله يجيبوا لنا الفلوس. لا ما يمكنش، السيد كيرغب، هذا الاب ديالو كيرغب وكيبكي، الله يرحم كل والدين، نقدوا لي الطفل، نعطيكم قلبي، نعطيكم اللي بغيتو. و 3000 درهم، حط 3000 درهم، حط 3000 درهم ديال كنت يعطيك permis، عطاك ذاك تخليه، طلع انا بديت دري دخلي داخل، قالت لك والدي جي سينا فيا وحطات لي البوسينه وتسطى انت حمار. روح يا جدول وفي الاول دخلت السيدة ال dossier قالت لها راه حطات تما قالت لها سيدي قبل مني، والله العظيم. في الاخر ملي هضر مع السيد قال مات، وقالت له حنا قلوبنا ماتوا. والكفرة والكفار فرنسا طاليا اسبانيول كيداوي بنادم عاد يعطيه البول، عاد يعطيه البول الفاتورة، عاد يطلب له المقابل. الاولى شاتو جاية من هنا كويبه دخلات قلاتك وقالت لك هذا خصو يدخل. هادو قال لك السنة اللي تجي مكلفة بدراري صغار، فينا يا اختي كتبنج واحد صغير بلاتي شنو نشوفوا الانعاش واش خاوش كاينه بلاصة. الله كيفاش واش كاينه بلاصة، سبحان الله. وعطفوها هنايا بعدا هنا بلاصة خاوية، فرشوا لا بلاصة كيما دايرين في السبيطار بالواحد، عباد الله يحسن في الارض شادين ولادهم عطفوها بالارض. هذا امر الله عز وجل كنامنوا به، الاشد ديال الله عز وجل مكتوب، لكن الاجرام ديال البشر سبحان الله، الاجرام ديال البشر كاين اجرام كيترتكب، كاين جرائم، كاين جرائم كترتكب. ها الفلوس، ها الصبر، ها الفلوس، رجعوا لنا الحياة ديال الدري اللي مات البارح، قتلوه، قتلتو الدري، قتلوه الحياة ديالو. قلنا نخلي يا ولدي دخل عطيني السينال فيها 45 دقيقة والدري ما فيها السيدة. عندي سميه وعندي ملفات اخرين والدري بخطر، قلت لك شوف دوزات ملفات اخرين، والله يا سيدي حتى تهرب ودخلت الداخل عندها، قالت لها الدري بخطر، عطيني، قالت لي عطيني السينال كاع ندخلو لك.